هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، سبحان الله. يجي مضبوط مخنع، شفتوا؟ شفتوا كيفاش كيجي؟ خطير. شوف مورق ومحلو. هادي دابا غناكلها، تكرفست عليها. السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطريقة ديال المخمار اولا المسمن، مسمن مخمار ملوي مخمار. المهم بحال هكا. المهم واحد الطريقة اللي زوينة واللي كيجي فيها زوين وساهل ودغيا ديروه. بلا ما نطول عليكم، وقبل ما تبداو تفرجوا في هذا الفيديو هذا ما تنساونيش من like. كتنساو البنات بزاف بزاف بزاف، كتنساو ال like. ال like البنات راه كتساعدني انا باش كتطلع هذا الفيديو هذا يشوفوه وحدين اخرين. كنتمنى البنات هذا الفيديو تكثروا منه، كاع الناس يطلع لهم هذا الفيديو هذا ويشوفوه. فهمت؟ تعليق ضروري تكتبوا لي تعليق البنات، رانا شنو نقول لكم، تعجبني نقرا التعاليق ديالكم، فهمتوا؟ التعاليق هي اللي كتشجع صانع المحتوى باش يزيد يسجل فيديوهات. انا دابا الفيديوهات ديالي راهم ما كيطلعوش بزاف، 100 ما كيديروهاش، قليل كيدير 100 زعما في المشاهدة، 100 120 300 400، هادو كيوصلوا 400 وهادوك الشورت كيوصلوا 500 شي حاجة. صافي انا حيت دابا نتوما ما تديروش like، وكنتو ديروا like هذا الفيديو غادي يطلع وغادي تعاونوا معايا، يعني ما يمشيش هذا الجهد هذا اللي تنديرو هذا يمشي ليا غير هكاك بلا ما نستافد منه، فهمتوا؟ عارفين ان اليوتيوب زعما الناس تدير اليوتيوب باش كتعاون ماديا، فهمتوا؟ يعني تعاونوا مع اختكم، ديروا ليا like، ما تخسروا والو، غتضغطوا على داك زر like باش تعاونوا معايا وكتبوا تعليق زوين وصافي. وهادشي اللي كان، وبلا ما نطول عليكم يلا دوزوا معايا. لا تقدروا نتوما ديروا فينو، انا غادا نديرو قمح ديال النخاله باش يجي صحي اكثر، وغنغربلو قدامكم وتشوفوا. غندير زلافه ونص ديال القمح وجوج ونص ولا لا. المهم انا نعبرها ونرجع معكم. المهم ها نتوما، ها هي زلافه، وهاد شوية اللي هنا راه غيكون نص، فهمتوا؟ انا عادة ما تنعبرش، كنديرها قياسي كيف كيقولوا عينك ميزان، ولكن على قبلكم نتوما وعلى قبل البنات المبتدئات عبرت ليكم باش يجيكم داكشي مضبوط. ها نتوما بركة كاع، ماشي كاع حتى نص ربع، شفتوا؟ بركة الكمية كافيه. دابا غنديرها هنا. شفت في واحد الفيديو البنات قال لك دير الماء هو الاول هنايا، عاد دير المكونات باش داكشي اللي لتحت ما يدير. جربتها ما صدقاتش ليا. دابا غنديرو الفورص، غندير هاد الطريقة هكا وهكا، كيبان لكم؟ ها شفتوا؟ هي البنات هاد الطريقة كتجي في الكاس كتجي حسن. زلافه دابا مع تقريبا قد الغربال جات مضيقه شوية، ولكن ماشي مشكل. المهم هاد الطريقة ما كتخليش الغبرة ديال الفورص وداكشي تدور في زعما تعمر لك الدنيا وداكشي، دغيا كتغربل وكتجي زوينة ومزيانه. داكشي اللي بقى كنتغربلو راسو بحال هكا. هنا البنات غادا ندير الملحة، الخميره غندير الملحة، شفتوا؟ ها هي كل واحد كيدير القياس ديالو على حساب الذوق ديالو. وهنايا غادي ندير الخميره، ندير لكم بالمعلقه احسن بلاتي. الخميره غنديرو معلقه ممسوحة، شفتوا؟ معلقه ممسوحة ديال الخميره، هذه كافيه. انا اصلا الملوي او المسمن عادة كندير فيه واحد القبيصه، راه قلتها لكم في الفيديو اللي قبل، كندير فيه قبيصه بحال هكا. علاش؟ باش ما يجيش فطير، باش ما يضرش في المعدة وفي المصران، فهمتي؟ ما عندكمش بحالي. ديروا سنيده. نتوما البنات ملي كتجمع العجينة عاد غنزيد السرعة، شفتوا، وغنخليها غير على جوج تدلك مزيان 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 عاد نحيد. هنا بعد ما دلكات غنديرها في بلاستيكه وغنخليها ترتاح. هانتوما البنات انا وجدت هنايا الزبدة والزيت باش غادي نورق، وهنايا الزيت، وهنايا شوية ديال القمح باش غادي نديرو، باش نديرو في الوسط نورق. دابا غادي نقسم هاد العجينة، شوفوا كيفاش ولات مزيان، 4 4 4، سبحان الله. دابا غادي نغطيهم. هنا البنات كتبداو باول وحده حطيتوها، هي اللي كتبداو بها، كتكون ترخات، هي اللي كتسرحوها مزيان، وكديروا الزبدة وكترشوا بهداك القمح، وكديروا بحال غادي ديروا المسمن المربع، كطويو هذاك الاولاني بحال هكاك بحال هكا، وتعاودوا تطويو الجهة الاخرى حتى هي بحال هكا، وكتعاودوا تهزوها وكدوها للجهة الاخرى البلاصة اللي متيسعه، وتعاودوا تضربوها شوية تزاد توسع، وكتنيوها بلا ما تزيروا صافي. ودوك الجناب كتخشيوهم مع بعضياتهم وكتحطوها ترتاح. انا نعاود معكم واحدة اخرى تاني. بعد ما سرحتها دهنتها بالزبده ودرت لها شوية ديال القمح ورشيتها بشوية القمح، وتنيت هذيك الاولى بحال هكا كيف كتشوفوا، الصورة كتوضح كلشي البنات. ومن بعد غادي تهزوا هذاك الطرف تاني وديروا بحال غادي ديروا المسمن مربع، ولكن هذا ماشي مربع، هذا ملوي. كتهزوه عاوتاني كتسرحوها مزيان وكتبداو تنيوها هكا بشوية بشوية كيف كتشوفوا، بلا ما تزيروا، ما تزيروش، خلوه مرخوفه بحال هكا صافي. ودوك الجناب خشيوهم بحال هكا كيف كتشوفوا هكا صافي، وحطوها وديروا واحدة اخرى. انا غادي نديرها بحال هكا حتى نكمل الكمية كاملة ونرجع معاكم. هنا البنات اللي خدمتها كنحطها في البلاطو بحال هكا كيف شفتوا، وكنغطيها بالبلاستيكه، وبقيت حتى كملت الكمية كاملة. ودابا غنبدا نقرص اول وحده درتها، بديت كنقرص فيها صافي. كيف كتشوفوا هكا كضربوا بحال هكا، كتحطوه في شي بلاطو ولا في شي حاجة، كتفرشوا ليه زيف بحال هكا اولا قراص كيف كنقولوا ليه حنايا، وكتحطوه. ما نقولش لكم كيفاش كيجي هذا، كيجي رائع. مجرد ما تكملوا الكمية كاملة بداو طيبوا، ما تسناو ما حتى شي حاجة. صافي هنا مني كملت بديت كنطيب، كتبقاو تقلبوا. بغيتو طيبوها ناشفة بحال البطبوط العادي طيبوه، بغيتو طيبوه شوية مزيت كتديروا شوية ديال باش كيجي هكا مذهب وكيجي زوين، كديروا شوية ديال الزيت صافي، وكتبقاو تقلبوا. ملي كتقلبوا كتضغطوا عليها واحد شوية غير باش تهبط شوية، ما تبقاش مدايره، وتنقصوا العافية البنات، ما ديروش العافية مجهده باش حيت عرفتوا هو كيكون غليظ شوية باش يطيب مزيان. وها هو المخمار ديالنا الملوي اصبح جاهزا بالصحة والراحة. جربوه وما غاديش تندموا، ورجعوا للفيديو قولوا لي كيف جاكم، وكتبوا لي تعليق وقولوا لي كيف جاكم هذا المخمار هذا. شفتوا كيفاش كيجي خطير. شوف مورق ومحلو. هذه دابا غناكلها، تكرفست عليها، غادي نمشي ناكلها دابا. تقدروا ديروه حتى في الفريغو، فهمتوا؟ دابا انا راه ملي بديت كنطيب وما تياكلو، راه شفتوا درت. راكم سمعتوا البنات العجانه ملي كنت كنطيب في المسمن في المخمار، سمعتوا العجانه ديك الساعة. انا راه كنعجن في العجينة ديال هذا، نفس الشيء. هنايا هذه الحشوه، درت الفلفله والبصله وشوية الشحمه حكيتها باش ما تبانش للدراري، واصلا انا ما كتعجبنيش الشحمه تكون باينة في المسمن ولا في البطبوط ولا في اي حاجه، ما نقدرش نسرطها. صافي، هنا كندير العطريه، الملحه، البزار، التحميره، درت واحد شوية ديال سكينجبير، درت داك الحار، درت صلصه الصوجه، صافي والزيت، وحطيتهم فوق البوطه وخليتهم طابو مزيان وصافي. وهنا بديت كنورق، كنسرحها مزيان كيف شفتوا، وكنبدا وكندير الحشوه الوسط كيف درت قبيلة في الملوي، غير في الملوي درت الزبدة الوسط، وهذا درت هذيك الحشوه هي اللي درتها صافي. والحشوه راه كل واحد كيدير الحشوه اللي بغى، راه الحشوات راه كاينين بزاف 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 وافكار كثيرة ممكن ديروها. تقدروا ديروا الخضره، تقدروا ديروا ال vermicelle وسميتو والكفته، سواء دجاج سواء لحم سواء، فهمتوا، اي حاجة ممكن كتعجبكم كتقدروا ديروها في الحشو، وتقدروا ديروا الفرماج. المهم داكشي كيبقى اختيار ديالكم، المهم غير الطريقة هي هذه وكل واحد كيبدع كيف ما بغى صافي. وهنايا هذا دابا درتو ملوي، فهمتوا، راه شفتو كيفاش درتو نفس الطريقة ديال الملوي المخمر درتها في هذا الملوي المعمر. وهنايا غنوريكم الطريقة العادية التقليدية اللي حنا موالفين كنديرو، كنسرحوا المسمنه، كنديروا فيها الحشوه، كنحطوها جانبا، كنعاودو نسرحوا واحدة اخرى تاني، كنحطوا هذيك الاولى اللي درنا الوسط وكنجمعوا عليها العجينة كيف هكا. رانا كنت شاركت معكم الملوي في فيديو اخر، ولكن كانت تقطع ليا في التصوير، كنت نسحب راسي كنصور وانا ما كنتش كنصور صافي. ودابا قلت نصور معكم الطريقة كيفاش صافي. وهنايا رانا كملتهم وحطيتهم في اللاطه اللي غندخلها الفران. هذاك الاول كنت درتو في المقله، ولكن دابا انا البنات عييت، عرفتي الوقفة ديال المخمار شحال، 12 مخماره تبارك الله اللي درتو، عييت ما بقيتش قادرة نوقف، وعاد وقفت على هذا تصيبته كامل صافي. رجليا ما بقاوش، ما كملت، رجليا ولاو كيزدحوا على راسهم والله العظيم صافي. وهنايا راه حتى باش نصور لكم هذا راه ماشي انا اللي ما قدرتش صافي، ما قدرتش نوض، راه بنتي هي اللي صورته لكم. ايوا كنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش من like وفي تعليق زوين بحالكم، وكنشكركم بزاف، وكنشكر الناس اللي انضموا للقناة، كنشكرهم وكنقول لهم مرحبا بكم، الف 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 مرحبا، والسلام عليكم لفيديو جديد ان شاء الله.